رسول الله صلى الله عليه وسلم أيه ابن عباس رضي الله عنهما قال جد النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي ودأته مرة يرو تك تك اللي ودأته عبد الله بن زيد الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ترجم ربي توضأ ودأته مرتين لما عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه دعا بإناء عثمان بن عفان وامن بإناء قضاء وامن على يديه 3 مرات فأفرغ بوس على كفيه هركشنا جيسارة 3 مرات يروس دبوس فغسلهما هركشا لما نكته ثم أدخل يمينه في الإناء إيجا سيسنسي مرقا إسا قدا كيسا فمضمض اللوكة واستنشق فنياني ترفرته واستنثر قد دجاسه ثم غسل وجهه 3 مرات لكت فول إسا يروسدي ويديه إلى المرفقين إلى المرفقين هركشا لما اللي أقد أمتت 3 مرات يروسدي ثم مسح برأسه إيجا سيمتا إسا قيسه ثم غسل رجليه 3 مرات ثم غسل يغسل رجليه من إسالمان 3 مرات يروسدي أنك كيوتيتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل رقم ربي جد من توضأ نحو وضوئي هذا لم يودعت فكي وضوءك إياكنا وصلى ركعتين يغسل كسرات ركعة لما لا يحدث فيها نفسه لا يحدث كناسون فيهما ركعة سلما كيست نفسه لبو في جت كناسفن غفر له ما تقدم من ذنبه غفر له إسا فرارمني قدام ما تقدم وان دران دبر من ذنبه مع سياء إسارة وفي روايات كتي عن عثمان رضي الله عنه قال عثمان جل ربي سرها جالته أحدثكم حديثا على دقايا أحدثكم سنت وديس حديثا أدو لولا آية في كتاب الله رسو آية تكجرات بعد كتاب قرآن ربي كيسا حدثتكموه ما حدثتكموه سلاسيتنا وإسنت وديسو سمعت النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي لك يقول كجر لا يتوضأ رجل قربان وداته فيحسن إن تلت وضوءه وضوء إساءة الجيه ويصلي الصلاة وهي صلاته إلا غفر له يؤسى فرارب نقول من نفويا ما بينه ونجد إساتي في وبين الصلاة جد صلاة أجر وحتى يصليها أكيسي صلاة والآية قال عروة أنجل الآية آية ملك التنيس يكتمون ما أنزلنا إن الذين إسانا ما أنزلنا ونتبون من البينات رقائف بات الراوان نتبون ورد إسان يكتمون والنسل والهدى من بعد ما بيناه للناس أولئك الدين أي ماجد ودعت قربان ودعته يصير أي يكتمون كويسا وملم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال توضأ فليستنثر من توضأ نمني ودعته فليستنثر فنيانت أفرته قداررو ومن استجمر نمني ملك التنين أغانغوي فتي فليوتر كرها قدو رقا سدي أقودتو وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جل إذا توضأ أحدكم تكون كسيا ودعته في أنفه فليجعلها تاسس في أنفه فنيان ساكسة ماء بشان ثم لينثر إيكسي قدهارر فنيان كسكاته تان وليني ومن استجمر فليوتر ومن استجمر نمني دقان قوي فتي فليوتر كرها قدو كر قجل كرها قدو جنجو سجيا قدو يوكان شن يوكان تور يوكان تقول كريها قولي وإذا استيقظ تقول إنه ما أحدكم تقول أيه وإذا استيقظ أحدكم من تكون كسيو دمك من نومه الربا سارة يغسل يده فليغسل ركعته حركة إساء قبل أن يدخلها وصون سيرين إندرات وضوء مت في جنة كورك إندرار كاركة تدوجه إن أحدكم فإن أحدكم تكون كسا لا يدري إن بيكو أين باتت بك بلت يدور كيسا بك كان زنده بلت
عمر رضي الله عنهما أيه وقد قيل له إنسان جدا ميجرا رأيتك لا تمس رأيتك سي أرجع جرا لا تمس من الأركان إلا اليمانين. وقد قيل له جملة هذه إيه قال له عبيد بن الجراح عبيد بن جريج جرين هذا لا نقول قال له عبيد بن جريج الآن تبرئ صدقة وقد قيل له إنسان جدا ميجرا وقد إيه قيل جريج له سجرا من توضأ فليمسح قال له عبيد بن جريج الآن عبيد بن جريج لا تمس من الأركان لا تمس من الأركان. قال له عبيد بن جريج الثاني لا بريسا إيه عبيد بن جريج ما جرت وقد قيل له إيه قيل سيوسي جرا يا أبا عبد الرحمن نبت جريج عبيد بن جريج جرين أيه لا تمس من الأركان. رأيتك سأرجع تصنع أربعا وأفرك دليت لم أرى أحد من أصحابك يصنعه لما كان أرجينا ملاك تريد وقوس عيبان كدي وكوان صندلق قال وما هي قال جنان سيما جنان قال رأيتك سأرجع لا تمسك أنتوين من الأركان يسأل رقب أبسني لا تمسك أنتوين من الأركان رقا كعبة إلا اليمانيين يمانيين مرقى فمولا ما ملاك مرقا كجرا ملاك. ورأيتك تلبس النعال ورأيتك سأرجع تلبس كأفت السبتية عارف تلبس النعال السبتية ستية ملاك تليك أفت النعالة داسة كاسلي بري كاشبشبي النعالة أيوة النعالة مش مجرد كوبي ولا شبشبي ماشي داسة اسمه يقول سليبري شبشب راجما راجما الستية دي السبتية ملاك تاني ستية أنت ولا قبل تعرف إيش قبل الأشعار من السبت هو الحلق وهو دائر جواب من المرض وهي التي عليها الشعر أو جلد البقر المدبوغ تعمل تاني ولا تعمل كهم تو معلش ليش سبتية كده ما لك كهم تو رفيس ترى قبل معلش وبمرة تلجني رفيس ترى قبل تورا كور رفيس قبل تورا تامر يومن تيسا سوكول كله سليبر بان سليبر يا داس داس اسم كداس يمدي داس ما يني عالي كداس آتي يمدي داس ما السبتية السبتية تامر حلم توجون تناولنا كم رفيس كم هاي ورأيتك تصبغ بالسفرة ورأيتك سأرجع تصبغ وملاك تليك هلت بالسفرة دارتشنا كهلت ورأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس ورأيتك سأرجع إذا كنت بمكة وإذا بمكة تأتي أهل الناس نمني ملاك تليك حرمت إذا رأوا الهلال إذا رأوا الهلال ويتباتي حجي أركان ولم تهل أنت تهل أنت أتي أمو قرتنين هرمني حتى كان يوم التروية كان يوم التروية حقا قيان تروية قيان سدين تفا باتي حجي راتيتي فقال أما الأركان مالك ويا تروية شو ويا إفنا جتشو مالك إفنا بيتا كاسر ويا عرفات جتش بشام دورا ولا دورا ويا سر دور ولا بشام دورا من تو بومبان يوسف إيلا جلا مره إيلا ويا تروية إيلا بقى ماتي سدين تفا ويا عرفات من تجدر سن أبتا ولا ندي بتامي ويا سدين تفا كان بشام ورا با ولا شام بيسو فقال أما الأركان أيه ما أما الأركان أما نمير أركان ركن ملاك تني يمانيين أن تقصون فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عبد الله بن عمر تجل أما الأركان أما ركن سني فإني لم أرى أن أجر رسول ربي يمس كعبة بيت إلى اليمانيين ملأ رب الجزر سمله سنيفين كبده وأما النعال السبتيات قبي حلمتو سنة مودا سلمتو سواني أقول رسول الله صلى الله الله عليه وسلم إركما ربي أرجي يلبسك أفة النعلة داس التي ليس فيها شعر فإذا كيس جرت ويرابوكي قبل ججوان ويتوضأ فيها كيست وداتا فأنا أحب أن ألبسها إسي أفتشو جالتا أكدا سماونا تنجبر داسا تونا ما تقول داسا نمو ودا تشيفتوري جتي مرينا متل رقاوتي تونا مولو كيوم أكا
الله فتي أنا مكان سيما ستية يعني قال أما ما تقول ده دريبي أكاسي توني وتاك كيسون ده تادي دين كان أمان قوي دي سنيلين ستيان ده إساس أيه وأما السفرة أما سفرني وأنا ما قالنا حلا دوفي فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي أرجع أسبق بها كيسان حلا تأرينا في رفيت إساء فأنا أحب أن أصبغ بها فأنا أحب أن لين جال دوا رسول هلا تسنين هلا تو بفضالتنا سنين وأما الإهلال هلا حرم الناس فإني لم أرى أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل ويحل ملائكة تلك حرمت أرجع حتى تنبعث به رائحته راحلتها كيسان كاتو تيابين إساء قرأ رفادين ومن يجيني أجي سيننا دوراني ما حرمت قوان إن أجي تكجنا جري حرمت Ramah sejuk. إن حرمت جم أك محرم جتهم لما أجيت سين نلقى أجي قلت كيسان تكاتو ما هو في قرات وتكفين دو قرات تنقلا وشيء تنو أتمالي محرم يا أخي مال Tunggu dulu. ما محرم أنا قرات هو هذا نم أجيت جروزان ويا سنين راوت كانوا بدن أجين دي أجيت تكجنا جرس أيه أيوة عن عائشة رضي الله dia pada garis عنها dia mana? قالت Ayye, كان النبي صلى sallallahu الله alaihi عليه wasallam. وسلم Erga marabbi ta'e يعجبه التيمم yu'jibu kaisa jaalachiisu at-tayammunu mirga fayyadamuun fi tana'ulihi kophee godhatuu keessatti وترجله filannaa isaa keessatti وطهوره qulqulleeffannaa isaa keessatti bishaanii kulli haala isaa hunda keessatti mirga fayyadamuun kaisa jaalachiisu. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال Hagesaan kaatutti. Hagesaan kaatutti. Yaabbii yaabbatee haga ol ka'ee deemsa eegalutti nan ramadu. Jarri akkuma guyyaa makaan irraa eegaltee mire inni akkasii miti kan jiru. Tajaajila sirrii miti. Siree miti. إلا Mirgoowwan qaabaan roga wanna qabdiin roga gara mirgaa jettu من الأركان Minal arkaanii roga ruknii. Amma duuba tasaa. Roga kaabaa mar gidaarri kun arkaana bar arkaana afurfaa qabaa miti arkaana sadii. Yoo hajji gosa sanii godhe Maal? yoo hajji gosa sanii godhe qaruu hin barbaanne hajji sadeen san ka'e ta ihraama hidhattee yoo umraa goote hanga hajji gootii yoo hiikkachuu baate qalbii sirraa hofti. Sanii miti warra jalqaba gaafuma baattiin ajjiiseen jirra. Anarraa muudime jedhee godhatu jira gaasa yeroo sana. Umraalleen godhe. Homa eegalu madalagaa eegalu ni kana barsu. Amma tamtu jira. Ayya. Ila biyo tarwiyarra ramata. Biyo na. Amma ini jira. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أيه. رأيت النبي صلى الله عليه وسلم Ergama rabbii arge waxaanati salaatul casri. العصر Dhiyaattee ala jirtu salaanni casrii. فالتمس الناس فالتمس الناس نمي برباد الوضوء الوضوء بشا وضوء برباده فلم يجدوا إن أرقني فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نفهم بوضوء بشا وضوء ويتي نفهم بوضوء رسول له في ذلك الإناء كايب وداسا كيسا مليقة تنيار كيسا وأمر الناس نما أجد أن يتوضأوا ودادوا منه قداسا الرأي مودات أجدين قال فرأيت الماء قال نجد أنس قال أنا نسيت فرأيت الماء بشان أرقي ينبع ينبع كبرق من تحت أصابعه جلق بيسات حتى توضأوا حتى تودوا ودادت عند آخرهم حاجة نما يقولون مساني برات تقودا إنهم ضاعوا والبيت جتوا رسول الله كيسا كذا كايه يوم بركة كذا جلا بركة كيسا كذا تبرة تاول تمانية تمام بركة سيد ربنا اللي بريت ينبوهم كبرق وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبراو لما حلق رأسه لما حلق وجهني هذا رأسه متى إذا كان أبو طلحة أبان طلحة من أول من أخذ درنا وفرته من شعره لبيس رسول الله بركة مرمى كذي كنا mana nasihat cerita ni kadang-kadang kan zubalak kira ni dia mun
بركة بدلا تكتك موتني ولينجار نسر دولا جلك بوا سارة إيه با نورك نايه Ini mana di kasih hari syaitan sih. بركة بيش نايه بركة بيش لا لا أبي نقام أبي وما نقام بتركي بركة أبي بركة أبي أنا لما أرسل أنبياء مثلا بس أنا نيجي ورا سافي موروس انتو كوري لا لا بيجي كده أنا شو كم تيم بركة بركة ده دارك علي عبد الله داره ده علي عبد الله علي ما تشوفه ما ده سينا أنا قال لك زي كذا كيف تاني هنا راك مال بس Ada sih knowledge. مال بس مال بس رضي الله عنه أيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي قال جده شرب الكلب إذا شرب يورج الكلب في سرين إناء أحدكم ودا تكو كيسري سبجاتي فليغسله سبعا فليغسلوا هاديكو سبعا تربة هاديكو عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال أيه. كانت الكلاب تقبل وتدبر كانت الكلاب سري وانتات أما اللي قرتني الكلاب تبول وتقبل وتدبر في المسجد مسجد كيسا كاتش غرقلتو في كاي غرقلتو يجو مسجد كيسا قدم تجيجو زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن القمر بكيزتي فلم يكونوا انتان يرشون شيئا كواجد انقلاسا من ذلك سنرا مستمع كده سنتي في قاتل بس سنتي انت بيقول من باب انه لا يسر في جنان انا بدل الامر بالماء ولا شيء تبول لين جرت انت عندك سنه لكن كاسين وركبت تشيل بوده تر سره بربكتا كاسين ولا تتارا تبي جوي تبي كاسر Baka ya bitar baka sa watin ng garas nih. Meski jangan sete. nah Mata tungguin. Mas mabasnya di sana. ya ini dari angka mau masih amalio sendiri mau masih jadi tare betul mari saya kasar ini cuma bahasa mari berarti di sumpah nah asalnya asalnya jatuh nih عن ابي هريره رضي الله عنه قال أيه مشان مسجد سني بيجي اللي بيته بيجي ما فان وانا ده تنجرو بيجي وما افتح زمان كده Apa berarti kalau nama hasil ya anta bu ribu biasa nih doa hari waktu ente kan jadi kalau ini selalu dulu. lah saya nun rakong kau Aku bisa ninggalin ente gitu. saya nun rakong kau saya nun rakong kau bu besok tuh ngintai aye عن ابي هريره رضي الله عنه aye قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي جده يزال العبد في صلاه صلاة كيسة توران دم بقبرتي دام في المسجد ومسجد كيسة توران كصلاة إبوها لتهين ولم يحدث ما لم يحدث وانا ملك التنين عاسويني ما لم يحدث كوارث اي ما لم يحدث بحدثي وهو مسؤولية اي مدة دوام عدم حدثي وهو يا اما يخرج من السبيل كما ما لم يحدث اي واني دوفيني ما قول ما واني دوفيني ما ركو عن زيد بن خالد رضي الله عنه اي سألت عثمان بن عفان رضي الله هذا ما عنه انتري اي قلت أرأيت رسول عثمان بن عفان قال ربي سر اجل قلت لجري ارايت من اهم اذا جامع إذا جامع فلم يمني إذا جامعنا ميت ملك تاني هذا منا إسالي تيو دملمي فلم يمني وإن رامبين مني يو رامبين أكامي قال عثمان إذا يتوضأني ودادا كما يتوضأ للصلاة أقوم الصلاة فوداتي تو يغسل ذكره ذكر إساني ديكاتا قال عثمان جده سميته من رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي رجع من أيه فسألت عن ذلك سن الرقابة علي نيل زبير نيل طلحة
أبي بن كعب جارة تنون درسات جكرات يوم دقافات فأمرون بذلك أمرت سلمان عزيز Akkasuma sirriidha doona. ها Akkasuma sirriidha. مالي Akkasuma sirriidha. كسو سر احتياطني قول لي فاتو ترغاي بيقتون شيخ تقولي أنا هاريك ويقصد لتنجسه بالمذي وهو يغسل جميعه أو بعضه المتنجس قال مالك بالأول والشافعي بالثاني فإن قيل غسل الذكر مقدم على الوضوء فلما أخره ذكر يكون المقدم ما بودر دبته سوق أمر في بلسي قال الذكر لكتشوك أجيب بأن الواو لا تدل على الترتيب واو إن ركعتين ترتيب أزيكين تنجر أذكر ونسيت فيه وجوب الوضوء على كل من جامع ولم ينزل الغسل لكنه منسوخ شرما كما سيأتي وقد انعقد الإجماع على وجوب الغسل إجماع المسلمين من روى لقلن بسيس أبي معروف أسدبيا وأنا من أساده بود ولي تاسو كم بود ولكارا ستركون الجو أيه إجماع المسلمين تودا مالي روى لقلن كم منسوخ حديث نجلن ديمنا منسوخ إجماع المسلمين تودا غسل روى لقلن دكات شورا ولم ينزل لا الغسل لكنه مسوق وقد على وجوب الغسل بعد ان كان الصحابه وغيرهم من لم يجيبوا لا بالانزال كالخمسه المذكورين وسعد بن ابي وقاص والمسعود ورافع بن خديج وابي سعيد الخدري وابن عباس وزيد بن ثابت وطه بن ربيع رباح وهشام بن عروه والاعمش وبعض اهل الظاهر قرين من هدون بكاتون رنجر وضوء ما جاتوري اجماع المسلمين تو تمام ولي قالن ايوه تكون كيسا اذا قعد بين شعباء العربي فقد وجب الغسل غير مسلم وصلي وجبه جرا أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي يرجع إلى رجل كما قربا من الأنصار قربا أنصار راتيه تقدم ورأسه يقطر هو عتبان بن مالك عتبان بن مالك أرسل إلى رجل نيسا عتبان بن مالك عتبان رئيسا فكان يرسل كما مومي عتبان بن مالك رأسه يقطر فجاء في قربان الترقنا ورأسه يقطر هال مكان اسم ملك تني چوقم بشان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجل لعلنا إف يان أعجلناك سجرجر سنول وكم جدين فقال نعم فقال نجدين نعم أين جرجر ستن جدين فقال نجدين كما ربي إذا أعجلت يو جرجر فمتي أو قحطت تكامل قلتني يو بني فمتي بني سبوئي عليك الوضوء وضوء السر أجرا بني سبونا كم بيتا دار بنات تيدامي أصوار رامبوين بيت الدور عني ولا تتوي oh yo abiti oh bosan imbeti mali ma sede aye لا رسول الله من ينادي di cuma di sebe bari tadi rohani isbar rasul isbar badan ini diterani kedua bayatin bisa nufin nak bisa kalau tera coba kan tinggal ayat ni la'allana la ajalna ke rasul si ofia nas jajar suruh lokam jenare kana jajar sukam jeren itu dambai itu dambai dinda yo la boyo bone famte yo jajar famte yo bon ni siboy so o ijru o age sarufte pare kan itu bodan itu mangkot tu ale saya gargaru ada koya عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أيه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كن اللين أكسو إشارة ما وجمعت الأمة الآن على وجوب الغسل بالجماع جماعي نفس إدامة ترى لكشون كما ولي قال وإن لم يكن معه إنزال وهو مروي عن عائشة بن ومن المخطب وابنه عبد الله وعلي بن أبي طالب بن والمهاجرين وبيك على شفيع مالك أيه المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه كان مع أو رسول أحد الله أي لم تنزل مستعار من قحوط المطر يوم ما لقى الثاني أكنا ما بوني فني أكنا ما روبين في ستة وهو انحباسه الراهيدا موسانكا روبين اللي نبرة يو كمان اللي نبرة كمان ببون بونا مره تاكمون فكان
دوس الربيع في أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي ولينتهي سفر إما لك ستي أنه صلى الله عليه وسلم ارجم ربي ذهب لحاجة له لحاجة له إما سافت يفديمه وأن مغيرة وأما من مغيرة جعل سن يصب الماء بشام بوسط عليه متى أفرت وهو يتوضأ قال ودعتون فغسل وجهه ويديه فغسل بك وجهه فول ساتي ويديه الكيسا لمن ومسح برأسه ومسح على خفيه ومسح برأسه متى إسا ومسح على الخفين قبل ما نرى حكه ما وضوء جرى مرة قبل ما كويس ونجرت مرة ولا تشوف جيكا ولين عن ابن عباس رضي الله عنهما أيه أنه بات أنه ابن عباس بلغاف تكم ميمونة بن زوج النبي صلى الله عليه وسلم جارتي رسول بن بوله رضي عنها فرضي وهي خالته اسين أدادا إساتي ورضي عنها ورضي عنها رب سر رجال تويتو برمن رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم ورضي عنها وهي خالته أيوة وهي خالته اسين أدادا إساتي قال فاضطجعت قال نجد ملي قرتني ابن عباس فاضطجعت جيسه في عرض الوسادة دلقا ملي قرتني مخدار جيسه عندي واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي جيسه وأهله ورئيسان لميمونا في طولها طولها غيرنا تجيسان إسان مخدار كانت تجرتيمي جدو كانت إسان كان عاداتي جيجو إن أجيب تجيسي دلقا فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوارتك كاران ماري berarti mana je? Dekat ini, nanti makan darah kerja jiram jaran. Akar di dekat ini, isa memang sudah curi ticis. Ini asin ticis lah, dalga tanah ticis. Usaha sini lihat tiga ketika kan, orang asin ticis dari laman. makan dua takar kan sedih. Makan darah karena ticis ini dalga. Ini tiga nabar jolek, namun bagus. Bapak sama Alim dia. فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر ربي ربي انتصف الليل حتى انتصف الليل هذا الكولك جايتي أو قبل تكاد السندرة بكاري واتي قران أو بعده تكاد يجلس الليل سني واتي قران استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي دمك فجلس سيمسح النوم سين يملي قرتني تا يمسح النوم يربها لك أبتين وجهي فول إسار ربي ديار كيساتي ثم قرأ العشر ثم قرأ يقسي قرأ 10 آيات آية قرآن الخواتيم تنمر سورة على عمران الرا ثم قام إلى شن ثم قام يقسي كيرابت إلى شن كما أربطات معلقة معلقة رفضت كتاته فتوضأ منها إرى ودأته فأحسن وضوءه وضوء إسات ثم قام ليصلي ثم قام يقسي كيرابت يصلي كصلاة والتين قال فقمت فصنعت مثل قال ما نجد ابن صنع عباس فقمت عليه شتت الربا كير يا رسول الله فصنعت دلقي مثل ما صنع أربعتي كفودان اللي ودات باقي وان دلقي سندلقي ثم ذهبت يقسي ديمه فقمت إلى جنبه دابت دمونقا إسا وضع يده اليمنى فوضع كاي يده اليمنى كيسا كمرقا على رأسي متاك يركاي وأخذ بأذن اليمنى وأخذ كأب بأذني قرك يا اليمنى تمرقا يفلتها يفتلها قال كيسير الربطين ممتشيرون فصلى ركعتين وصلى صلاة ركعتين ركعة لما ثم ركعتين إيقاسي لركعة لما ركعة لما ثم أوتر قطر قام ولي إيدي ركعتين دولا تكا أفور جاء سدد سقال قرآن قرآن سدي أيوة ثم اضطجع تيسه حتى أتاه المؤذن هذا سد فت مؤذنين فقام فصلى ركعتين ثم قام إلى سكين أبته فصلى صلاة ركعة لما خفيفتين تتوجه لمن ثم خرج فصلى الصبح يقسي به صلاة الصبح وقد تقدم هذا الحديث دبر جرا منهما ما ليس في الآخر كدراك يا ست اللي وان كدراك يا سجرة أي كيس جرا في سيدي بني أسرع ليس دبنا جرا وكل منهما جرى لمن كيس يوم عشان دبنا كاسين دبنا كيس اللي وان تكو كيس تندم جرا والأباد لما ستين دم سوغا دراسي جرا سني في شاكين ما ليس في الآخر كبيرو كيس كم تين تو كيس جرا
الآخر من في الآخر في الآخر واني كان كيس نجر له كسر كيس جرو جرا كسر كيس نجر كاي كيس جرو جرا يقتلها يقتلها ها ريري نمشي نقول برا دائما يو قبل ما كم ورا مال بقول ريري قامي نمشي رامي كسر سوى كل واحد مش كافي هيك